Bonjour، في الفيديو هذه باش نشوفوا كيفاش ننستالو Zenmap. ذاك علاش باش ندخل لجوجل، نكتب Zenmap، ندخل ال site officiel نتاعو Zenmap، نكليك sur download. نحنا ننستالو sur Windows، نهبطو لهنا Microsoft Windows Nmap 7.3.80 setup.exe، نكليك عليه ونعمل enregistrer، télécharger. كي يكمل ال téléchargement نتاعو كليك عليه مرتين، نقر suivant، I agree، next، install. Zenmap هذا اللي نسكانو بيه les ports، ساهل برشا، juste نحطو l'adresse IP نتاع الماكينة اللي نحبو نسكانو لها les ports نتاعها، type نتاع scan والا نسكانو direct طول، ونقعد نستنى. كانت الحرب حاضرة جدا لشهور عديدة، خاصة بسبب الغارات الجوية لقوات الحلفاء على مدن في Déjà يبدو زوز هكا ينستالي en même temps. إلى ملاجئ الغارات الجوية. كانت هناك تحذيرات مستمرة من غارات جوية، وفي يوم من الأيام خرجنا من الملاجئ المحصنة ورأينا 6 منازل أحرقت خلال نعمل next لهذي، finish، تكمل هذي، finish، يطلع لي sur bureau كيما قلت لكم. Par exemple باش نسكانو l'adresse هذي، نخير من هنا في صباح أحد الأيام l'instance تاع scan، par exemple هذي، ونعمل كذا هذي ونقرص scan، نستنو للي يكمل. Merci pour votre attention.